ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب تبقوا كويسين وبخير. معلش. الصوت بتاعي واضح ولا لأ؟ محتاجة حد يقول لي هو واضح ولا ايه، بس يا رب يعني تشوفوا اللايف بسرعة. عندي شغل ومعايا بريك جست 10 دقايق، فقلت هطلع. كان في كام حاجة عايزة اتكلم فيها. فيا ريت لو الصوت بتاعي مش واضح او واضح، يعني يا ريت تقولولي. اي طبعا انا عارفه الدراسه بدات والكليات وكده، فحاليا هتلاقيكوا في الكليه. انا ما حبيتش بصراحه اعمل اللايف بالليل، لان انا ما بقاش فاضيه خالص. يعني انا حاليا بدات شغل جديد وكده، وبالليل بيبقى عندي شغل في الكورسز بتاعتي بخلصها، فما بقاش متاحه خالص بالليل. فدلوقتي افضل حل يعني. طب يا ريت، في ناس بدات تشوف اهي اللايف، يعني ارجوكوا يا جماعه لو صوتي بس واضح او مش واضح تقولولي، عشان مش حابه اتكلم وصوتي ما يبقاش واضح. آه انا هبدا في الموضوع على طول عشان البريك بتاعي. ليه الانجليش مهم في مجال الشركات؟ احنا طبعا حاليا دايما نقول يا جماعه ركزوا في تمام يا رحمه، شكرا قوي. يا جماعه ركزوا في الانجليش، يا جماعه اللغه بتاعتكم اللي هي التركي. انا بالنسبه لي طبعا اللغه الاولى بالنسبه لي تركي، فيا جماعه اللغه الاولى بالنسبه لكم تركي، بس يا جماعه ما تنسوش الانجليزي. الانجليزي مهم. بس ما فيش حد بيتكلم عن سبب ان هو مهم. خلاص كلنا عرفنا انه الانجليزي مهم. طيب هو ليه مهم؟ ليه لازم ان انا اذاكر انجليزي؟ مش حد عارف السبب. بشوف كده. فانا حبيت طبعا من واقع تجربتي اقول لكم ليه الانجليزي مهم. طبعا انا دلوقتي بدات شغل في شركه نسله. لو تعرفوها اكيد كلنا نعرفها يعني. شركه نسله اللي هي بتاعت الميه والنسكافيه والحاجات اللي شبه كده. فالانجليش ليه مهم؟ الشركات طبعا اللي هي العالميه دي، الميتنجز يا جماعه بتبقى انجليش يعني. تخيلوا الميتنج يبقى انجليزي واحنا اصلا مش عارفين نتكلم انجليش. حد بيسالنا بيكلمنا عايز يعرف عننا حاجات، هو التعامل بالانجليش كله. صوت الطياره مزعج شويه. فالتعامل كله بالانجلش، في الميتنجز كلها بيتكلموا انجلش. المدير ممكن مديرك عادي جدا يبقى ايه، الهيد، الليدر، كل ده ممكن ان هو يبقى شخص اجنبي. فاللغه المشتركه ما بينك وما بينه هي الانجلش. يعني مثلا انا قابلت هيد هو اصلا فرنسي، لكن برضه هو بيتعامل معايا انجليزي. في حد برضه هيد تاني باكستانيه، فهي برضه بتتكلم انجليزي. فما ينفعش اقول لها اتعلمي لغتي او انا اتعلم لغتك، لا، هو الاصل في الموضوع ده هو الانجليش. يا ريت بليز كل شويه تاكدوا لي ان انا صوتي واضح. محتاجه الموضوع ده، علشان بس انا خارجه لكم والله بالعافيه، والبريك بتاعتي بتخلص. فهو ليه الانجليش مهم؟ ده اول سبب، بالذات في الشركات العالميه اللي زي العالميه اللي هي موجوده في دول العالم عموما. مفيش دلوقتي دوله ما فيهاش، انا من وجهه نظري، نسله او منتجات نسله، خلينا نقول في دول العالم كلها. انما بقى كاداريا او كده ده قصه تانية، خلينا ان احنا نشوفها بعدين. لكن عموما الشركات العالميه التعامل جوه بالانجلش. الميتنجز يا جماعه بتبقى انجلش. كمان الجزء الاهم في الموضوع ده ان التريننج نفسه، اول لما بندخل الشركه بيبقى لينا عندنا تريننج. التريننجز يا جماعه بتبقى انجلش، حتى لو هم مصريين زينا زيهم او ناس من الميدل ايست عموما. احنا الاثنين عرب، يعني بنعرف نتكلم عربي، بس مش هينفع يتكلموا عربي، هم بيتكلموا انجلش. فانا مثلا في حته ان انا ما بعرفش اتكلم انجليزي، وانا غير اصلا انا مش هتقبل في الشغل من البدايه. يعني من الاول كده انا مش هتقبل في الشغل. ولكن لو حصل تصادفا وانا اتقبلت مثلا في الشغل والانجليش بتاعي وحش، انا هدخل احتاس بجد، ومفيش فرصه بقى ان انا ادخل واطور الانجليش بتاعي جوه. مفيش حاجه اسمها كده. انا خلاص طالما دخلت يبقى انا جاهزه على طول للشغل. مفيش وقت ان انا اقعد ادرب نفسي في الانجليش واعمل البروتيك بتاعتي وهكذا. فالتريننج نفسه اللي هو اول تعامل بيننا وما بين الشركه اصلا في التريننج هو بالانجلش.
ففي حاله ان انا الانجليش بتاعي مش حلو، او انا مش بعرف اتكلم او مش بعرف افهم او عندي مشاكل زي التركي بالظبط، فانا مش هفهم حاجه، فمش هستفيد حاجه. وكمان التريننج يا جماعه اللي بيبقى قدام ده خلاص يا جماعه مش مهم، انا مش فاهمه التريننج بس مرحله وهتعدي. لا، التريننج ده انت هتتحاسب عليه او انت هتحاسبي عليه. ويعني انت لو عديتي الموضوع او عديت الموضوع من غير ما تسال، من غير ما تقول انا مش فاهم النقطه دي، خلاص انت كده التريننج ده محسوب لك. يعني انت المفروض دلوقتي فاهمه كل حاجه، طالما انت ما علقتيش على حاجه معينه وقلتي انا مثلا مش فاهمه النقطه الفلانيه، يبقى انت كده فاهمه، فاتحسبت لك ان انت كده فاهمه. فعلى اساس ده انت بتكملي شغل في الشركه. طيب ماشي، بداتي شغل وبيحصل لك بقى دروبس كتير قوي، طب ما انت خدتي الكلام ده في التريننج، ليه ما سالتيش؟ مش هينفع تقولي انا مش فاهمه. فلو حصل يا جماعه زي ما قلت لكم كده، لو حصل صدفه ان احنا اتقبلنا يعني من غير الانجليش، فده برضو هيضرنا احنا بعد كده. فعشان كده يا جماعه الشركه مش هتقبلكم من الاول. سوري لو انا كنت اجريسيف شويه، بس بس يعني انا بقول لكم واقع، عشان نفهم السبب انه ليه انا بقدم في شغل كتير قوي ومش بتقبل. ومش دايما المشكله بتبقى في التركي، بجد انتوا تمام والدنيا بتبقى تمام معاكم في التركي، بس الانجليش واقع. فانا ليه يا جماعه؟ طب ما تاخدوني في التركي وانا هبقى تمام معاكم، فاهميني؟ يا ريت يا جماعه بس تاكدوا لي الصوت واضح ولا لا. انا خرجت كده قاعده في زرع كده وبارك وحاجات غريبه، بس انا مش مرتاحه بصراحه. ف عايزه اعرف الصوت واضح ولا لا، يا ريت تاكدوا لي. ف الشغل في الشركات زي ما قلت ليه بالذات، وطبعا انا دلوقتي بتكلم في الانجليش في مجال التركي عامه. لو انا بقى دخلت بالتفصيل شويه، شكرا يا رحمه تاني، لو انا دخلت بالتفصيل شويه في فكره الشركات، زي ما قلت لكم انه اول حاجه، اول لما بنخش الشركه اصلا بيبقى عندنا تريننج وانبوردنج وحاجات شبه كده. فكل الحاجات دي، الدبان صعبه جدا يا جماعه، فكل الحاجات دي يا جماعه بتبقى بالانجلش، والتريننج بيبقى كبير، حرفيا بيبقى كبير وتقيل. فانا لو مش قادره استوعب انجليزي هيبقى عندي مشكله اصلا في الانجليزي، وعندي كمان مشكله في التريننج. فالموضوع بيبقى محتاج من الاول ان انا ابقى جاهز ومطور نفسي ومظبط نفسي في كذا حاجه. فاول حاجه ان الامبوردنج او التريننجز بتاعتي بتبقى بالانجلش. تاني حاجه لما انا اصلا اوريدي ادخل جوه بقى الشركه واتعامل مع الناس وحاجات شبه الحاجات دي كلها بتبقى بالانجلش. وتالت حاجه ان ممكن الهيد، ممكن الليدر، ممكن السوبرفايزر، كل دول ممكن ان هم اصلا يبقوا اشخاص اجانب. مش هينفع ان انا طبعا اقول له تعلمني عربي اصلا مش بعرف انجلش. فاللغه الدارجه ما بيننا كلنا هي الانجليش. ففي حاله ان انا ما افهموش او انا مش عارفه افهمه ومش عارفه استوعبه، دي كده في دروب، ودي مشكله هتزود لي. يعني انا كده احنا بنواجه يا جماعه مشكله في الشغل كلنا عادي، ده طبيعي. انما ان انا بقى بواجه مشكله في لغه التواصل نفسها، فدي بتبقى مشكله كبيره شويه. عادي يعني بنطور نفسنا وكل ده بيتطور. بس انا زي ما قلت لكم دلوقتي انا بتكلم عن تشاكر درهم رحمه، بس انا مش عارفه بتقولي على انهي اكسنت. انا حاليا بتكلم، ما قلتش حاجه تركي تقريبا. ف انما تشاكر لاش. طيب تالت حاجه زي ما قلت هي موضوع انه ممكن الهيد بتاعنا يبقى اصلا شخص اجنبي. رابع حاجه يا جماعه انه عادي جدا جدا لما نلاقي حد عادي زميلنا عادي في الشغل. اليا عندهم يا جماعه النهارده في الاي كبير، مستوى الاي كبير عندهم امتحان النهارده، وفعلا انا ناويه لهم بس ان شاء الله هيعدي. امبارح كان عندنا امتحان في مستوى الليفل 2 اللي هو اكينجي سابيه. الحمد لله الامتحان عدى على خير. كل ما يسالوني مش هنتقابل برضو ولا ايه مي؟ يعني مش هنتقابل ازاي يا مي؟ عامله ايه الاول؟ يا ريت توضحي لي اكتر، هنتقابل فين طيب؟ طيب ده يا جماعه اهميه الانجليش عموما في مجال التركي. سواء الشركه عالميه يبقى الانجليش اساسي معايا، العالميه زي نسلي مثلا، امازون وهكذا. انا بصراحه ما دخلتش، ما بسمعش الطف الكلام عليهم، بس انا يعني ما اعرفش بصراحه برضو الشغل هناك عامل ازاي، فانا مش هقدر اتكلم في النقطه دي. بس ستيل اكيد بيحتاجوا يا كلامنا بعدين عشان انت تعبتيني من كتر المسجز اللي بتبعتها لي على الواتساب. شكرا يا رحمه.
ففي يا جماعه ناس كتير اجنبي. طيب في الشركات العالميه عموما زي ما قلت لكم زي امازون وهكذا اكيد لازم هيحتاجوا انجلش اكيد، لان في ناس اجنبيه جوه يعني. اجنبيه بقى دي اللي هي من كل لغات العالم او من كل دول العالم يعني. طيب في الشركات بقى اللي هي العاديه، انا كنت شغاله اوريدي ترجمه، كنت انا مترجمه المدير العام في شركه، وكنت بحتاج الانجليش احيانا بس مش كتير، ما انكرش ان هو مش كتير، لان انا مديري كان بيفهم انجليزي، ودي يا جماعه حاجه طفره، كانت طفره ان حد تركي بيعرف يتكلم انجليش، دي كانت حاجه طفره قوي بالنسبه لي بصراحه، ما كانش بيتعبني. انما مثلا في التجربه اللي فاتت اللي هي كانت مع مديري التركي لو تفتكروا، لما انا كنت في المعرض يا مي لسه كنت دلوقتي بحكي لواحده زميلتي عن ان هو الناس كانت، فانا لما كنت الحمد لله احنا اتخرجنا يا جماعه، والتخرج ده شيء حلو قوي، بس كنت بقول لها انه كان في ناس كتير قوي طلابي او مش طلابي يعني ناس يعرفوني من الفيديوز او كده بيوقفوني في الكليه، ايه ده حضرتك مروجه، طب ممكن اتصور معاكي، طب حاجات شبه كده. فبجد كنت بقول لها انا بحب الحاجات دي جدا. واخر حاجه حصلت كانت مع رحمه، دي كانت اصلا اوريدي ستودنت معايا، فاتقابلنا وانا باكل فاتمنى يا جماعه اقابلكم كلكم صدفه بجد، ان شاء الله نتقابل صدفه يا مي، او مش صدفه يعني، انت لو قريبه انا في التجمع يا جماعه في اخر الدنيا عموما يعني ان شاء الله نتقابل على خير يا مي. فكنت بقول ايه يا جماعه، فكروني، نسيتوني ليه. في الشركات العاديه زي ما قلت لكم على حسب بقى ايه انت، يعني انت هتشتغلي تبع مين. ممكن المدير نفسه او الشغل نفسه هم مش عاوزينك ان انت تتكلمي انجليزي بيرفكت، بس هم محتاجين ان انت تبقي كويسه جدا في التركي مثلا. وانا اتقبلت اوريدي في الشركه اللي فاتت على الاساس ده، وكان كل الانترفيوز اللي مريت بيها كانت على اساس التركي مش كانت الانجليش يعني. فهو اول لما شافني بتكلم كده تركي على طول كان طالبني على طول ان انا اجي بسرعه يعني. بس في حاجات تانية بتطلب انجليزي، وفي حاجات تانية ما تطلبش انجليزي، بس انت اول لما تدخل الشغل تلاقي انجليزي يا جماعه. فدي بتبقى برضو صدمه للناس اللي مش قوي. انا مثلا في كنت بكلمكم في المعرض، لما انا كنت المعرض اللي هو ال3 ايام ده، كنت انا مترجمه للمدير بتاعي. المدير مثلا ما كانش بيعرف خالص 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 انجليزي خالص، وكان بيجي لنا برضو ناس رجال اعمال، وبجد ناس كويسه جدا يعني مش بيجي لنا ناس من ناس عاديين كده، لا كانوا بيجي لنا ناس رجال اعمال وهم اوريدي بيتكلموا دايما انجلش، يعني هم متعودين ان هم يتكلموا الانجليش. فانا مصريين زيهم او ناس من الميدل ايست عموما، وانا بيتكلمني انجليزي وبترجم تركي وبعدين اكلمه انجليزي تاني، رغم ان احنا الاثنين عرب. فده مثلا انا المدير ما قالش يا ريت تبقى هي بتعرف انجليزي، ما قالش ده، ولكن انا في تجربه الشغل نفسها لا اتعرضت للانجليزي، وتعرضت ان انا اترجم من تركي انجليزي وبعدين تركي انجليزي عربي، ولفه ودايره وحوار يعني. يا جماعه انا خايفه قوي لان انا حاسه ان انا اتاخرت كده. الساعه بقت كام؟ الساعه 10 اهي. احنا اتخرجنا برضو بس فارسي وسكند تركي يا جماعه. طب مين متخرج؟ يا ريت تقولوا لي مين متخرج ومين في تركي. انا المفروض انه كتير قوي المفروض في تركي بقى، يعني عيب قوي لو انتوا مش بتسمعوني بتوع تركي. ويا ريت برضو لو صوتي مش واضح او في حاجه، يا ريت ان انتوا تعملوا كومنت تقولي لي الصوت بتاعك مش واضح. ففي تجربه الموضوع المؤتمر او المعرض ده ما حدش قال لي ان انا محتاجه انجلش، بس احتجت الانجلش فعلا. وزي ما قلت لكم كان الراجل الغلبان اللي كان معايا ما كانش فيه خالص انجلش، فكان ممكن اضيع عليه فعلا فرص كويسه جدا. والناس بتبقى جايه بجد بقى، اللي هو بيعملوا صفقات بجد. ففي حاله ان انا مش عارف يا جماعه، يعني ممكن حد يقول ايه انا مش فارق لي، ما هو كان يجي يتعلم انجليزي وهو جاي، او الشغل هيروح عليه، المهم ان انا ابقى كويس وابقى واخد فلوسي. ده كله امانه في الشغل. وبجد بجد لو انا مشيت بالمبدا ده انا فعلا كده معناه ان انا مش بتقي ربنا في شغلي. وصدقوني مفيش حد بيداوم في حاجه يا اما مش خير لي يا اما هو مش خير في الوظيفه دي. فاحنا نعرف ان لو حصل صدفه وانا اتقبلت في حاجه معينه وانا عارفه ان انا عندي جوانب كتير قوي محتاجه ان انا اظبطها، يا اما هظبطها يا اما الفرصه دي هتضيع مني في اقرب وقت هيجي. فيا ريت يا جماعه نبقى حذرين جدا ونبص جدا لمستوانا في حاجات كتير ونركز قوي. او هعمل سيف الفيديو يا مي ان شاء الله مش هيتمسح، يعني انا مش همسحه بالنسبه لي علشان انا اصلا طالعه بدري شويه، فالناس كتير قوي ما جاتش، فانا هسيبه علشان هم كمان يستفيدوا من الفيديو.
فانا دلوقتي حكيت لكم على تقريبا 3 حاجات ليه الانجليش مهم وازاي ان احنا بنحتاجه وهل الشركات كلها بتطلبه ولا لا. قلنا ان الشركات اللي هي عموما العالميه اللي موجوده في دول كتير جدا في العالم دي اكيد طالباه. الشركات المحليه او اللي هي بتبقى موجوده جاست في مصر وتركيا او في مصر بس او في تركيا بقى، يعني حاجات اللي شبه كده ممكن ما تطلبش تركي، وفي حاجات تانية ما تطلبش تركي، قصدي ما تطلبش انجليش، باردون انا قلت ما تطلبش تركي، المفروض ان هي ما تطلبش انجليش. وفي حاجات تانية ما تطلبش انجليش بس اوريدي بيكون في انجليش في الشغل، ما بيقولوش ان هو في انجليش عشان هما ما يعرفوش ممكن بينهم. طيب هي كان في ايه نقطه تانية؟ لو حد عنده سؤال يا ريت ان هو يكتبه لي في الموضوع ده. يعني لحد الان لو انا بتكلم طبعا بسرعه جدا لان انا مش معايا والله وقت خالص، ولما ببقى في البيت زي ما قلت لكم ببقى بدي سيشنز وحوارات، فبجد يا جماعه الايام دي انا مشغوله جدا وببقى وانا مروحه كل يوم عايزه اعيط يا جماعه، كفايه ضغط كفايه مش قادره استحمل. بس الحمد لله شكرا قوي لطلابي ان هم بيستحملوني، وبجد يعني هم طبعا شايفيني كل سيشن ببقى ازاي تعبانه وببقى هلكانه وبدي السيشنز الحمد لله، يعني اتمنى ان انا فعلا بكون بوفيهم حقهم. هم بالنسبه لي امل كبير، يبقوا راحه خلصانه وهم بيصبروا وبيقعدوا دايما يشجعوني وشكرا قوي ان انتي معانا وحاجات كده لطيفه قوي يعني. غيرت الكارير وحقيقي صعب. انا كمان على فكره يا مي برضو بغير الكارير حاليا، بس انا لسه مش متاكده، مش هتطرق في الموضوع ده، بس انا مصدقاكي ان هو قد ايه الموضوع صعب في فكره تغيير الكارير عموما، بجد مجازفه كبيره. انا بقالي 4 سنين بدرس، في خلال ال4 سنين طبعا جربت تجارب تانية، بس انا اكبر خبره معايا هي التدريس. انا هتكلم طبعا عن حاجات كتير قوي الايام الجايه، يعني هتكلم في حاجات مختلفة ومواضيع مختلفة بشوف ان هي غامضة قوي ومفيش حد في المجال خالص بيتكلم فيها، وحاسة ان الناس الجديدة لا لازم تعرف الحاجات دي. فانا ان شاء الله هحاول اوفر جزء من وقتي واكلمكم عن حاجات زي موضوع النهاردة، شايفة ان هو مهم قوي. طيب يا جماعة، مي قالت حاجة حلوة قوي، بتقول ان هي بتطور الانجليش. طيب مي انتي شاطرة جدا وممتازة وده اللي لازم كلنا نعمله عموما. لازم ان احنا عموما نشتغل على موضوع اللغه الانجليش ده. في طبعا كورسز بالهبل يا جماعه، يعني مفيش حاجه اسمها ازاي بقى اروح كورس انجليش اروح عند مين حرفيا. ياسمين شكرا قوي، وحشتيني يا ياسمين. ياسمين كانت معايا في الكورس الاوفلاين يا جماعه، وبجد الكورس الاوفلاين ما نزلتش الصوره بتاعتنا، هحاول انزلها في اقرب وقت باذن الله. بس كانت تجربه جميله جدا موضوع الكورس الاوفلاين ده. فانا الايام الجايه ان شاء الله يا رب بقى الدبان وحش. Ya Sara, ben seni çok ama çok özledim gerçekten. Ne yapıyorsun Sara? Her şey yolunda mı? فالايام الجايه ان شاء الله هتكلم عن مواضيع مختلفه قوي قوي وبره الصندوق، ان شاء الله اكيد كلكم هتحبوها يعني. كنت بتكلم في نقطه دلوقتي موضوع الانجليش بجد يعني مش زي كورسات التركي مثلا، او لو الواحد يحتار ياخد كورسات تركي مع مين. ايوه دي فعلا عندكم حق فيها، ان انا افضل افكر اروح عند النور هوجا ولا اروح عند مين هوجا، طيب اعرف منين، طب ونبص على الفيدباك، نقعد نبص على كذا فيدباك. فانا عارفه الموضوع ده بيبقى رخم شويه. سو يا جماعه الدبوس فك، فانا هضطر هقفل اللايف حالا. بس عموما زي ما قلت لكم في كورسز الانجليش وكده لا مش انا شايفه ان احنا مش هنحتاس بمجرد سؤال، وانا طبعا مش هقدر ارشح حد نهائيا حاليا. نورا القمر مسايه وحشتيني قوي قوي قوي. فحاولوا تركزوا في مثلا مس ايه يا جماعه بتدي كورسز انجليش، انا بحبها جدا وبرشحها، واختي يعني اختي بحد ذاتها اخذت مع مس ايه كورس، وانا كنت مبسوطه بيهم قوي الاثنين، كنت بسمع صوتهم وكانت بتهزق اختي، ودي بجد بحبها قوي لان كلنا بنهزق يعني. sizi gördüm. Gördüğüme sevindim. Güzel, teşekkür ederim Sara. Ben de çok sevindim. سيبي الفوق لفوق الفون لفوق السما. تصدقي انت عندك حق، شكرا قوي. فالمهم يعني يا جماعه الكورسز الانجليش وكده انا شايفه ان انتوا شكرا يا مي على الاقتراح الرائع ده. فيا جماعه احنا مش هنحتاس قوي في موضوع الكورسز. اولا ما تكسلوش، ثانيا ما تستخسروش،
اي حاجه تصرفوا فيها فلوس بالذات على تعليمكم، صدقوني هتلاقوا الحصيله بتاعتها. انا بالنسبه لي عشت التجربه دي، وفي الاول كنت بجد بواجه مشكله عموما في الكورسز وفلوس الكورسز بالذات. انا كنت باخد المصاريف بتاعتي من بابا الله يرحمه، فبجد المصاريف كانت على قدي، وما كنتش عايزه عادي جدا زي اي بنت مصريه جميله مش عايزه اتحمل على باباها كتير. فانا كنت بعاني في الموضوع ده، بس كنت دايما مقتنعه ان انا اللي بذاكره دلوقتي والفلوس اللي بدفعها دلوقتي اكيد هلاقي نتيجتها. الانجليش ممتع في المذاكره بصراحه. يا مي انا بتكلم مثلا حاليا برضو يا جماعه، برشحكم قوي ان انتوا تكلموا اصدقائكم بالذات لو اتراك. طبعا الاتراك الانجليش بتاعهم زباله، بس انا ليا مثلا زميلتي هي برضو تركيه وبنتكلم انجليش، احنا الاثنين بنتكلم انجليش ومستوانا متقارب شويه يعني. احيانا هي بتعطل مني شويه، بس بنتكلم عشان هي محتاجه تنمي الانجليش بتاعها في شغلها وكده، فبنتكلم احنا الاثنين. فانتوا برضو لو عندكم صديق بقى، انا بصراحه بالنسبه لي بحس المصريين النطق بتاعهم افضل يعني في الانجليش. فعندنا زميلتنا تركي، قصدي زميلتنا بتتكلم انجليش، يا ريت ان احنا نكلمها ونتكلم بس، ومش لازم خالص نركز في الانجليش بتاع بعض. نورا اي كلمه غلط انا قلت كلمه صح اتس اوكي، مش لازم اقول لنورا انت بتنطقي غلط او انت الجمله بتاعتك كذا. لو نورا بتتقبل الفيدباك ده اوكي، ممكن ان انا اقول لها، بس احنا الاثنين الهدف ان انا بس ما اتكسفش اتكلم قدام صاحبتي. انا بتكلم طبعا بسرعه جدا جدا عشان انا لازم اطلع دلوقتي، بس ان شاء الله يعني هحاول اكتر من الفيديوز دي الايام الجايه، لان للاسف في كذا شغل انا موقفاه حاليا. بس الفيديوز دي هحاول في البريكس بتاعتي كده وقت ما يبقى عندي بريك وانا فل يعني وهقدر اتكلم، فانا سرحت. فانا هظبطكم يعني ان شاء الله في مواضيع الفيديوز دي. واخر حاجه هي التركي. مثلا احنا نوصل لباقي كي مثلا في التركي، وبعدها نبدا نشوف بقى احنا عاملين ايه في الانجليش. بس اقل من باقي كي انا ما برشحش خالص ان احنا نبدا اقل من باقي كي في التركي ما برشحش خالص ان احنا نبدا انجليش، عشان هنتلخبط ومش هيكون الموضوع مثمر للدرجه. طيب كان في ايه تاني يا نوره؟ المهم انه انا عايزاكم ما تكسلوش يا جماعه، وزي ما قلت لكم كده ما تستخسروش او تقولوا الفلوس كتير، طب انا هعمل ايه؟ طب انا كنت محوشه الفلوس دي من الشهر اللي فات. طب اي حاجه هتدفعوها عشان تتعلموا بجد هتيجي ثمرتها يعني عليكم. وبرده طبعا لازم نسال كويس قوي عن المدرس، زي ما قلت لكم انا مش هتكلم في الموضوع ده تاني لان اتكلمت فيه عن لايف قبل كده، اللي هو ازاي ان انا اخد مع المدرس الصح. انه زي ما قلت لكم هو حاجتين، بشوف الفيدباكس بتاعته، تمام، الريفيوز بتاعه الكورسز بتاعته. تاني حاجه بقى ودي استثنائيه عشان ما اظلمش المدرسين التانيين، هو زي مثلا حد بيعمل فيديوز، حد بيعمل حاجه بتوضح للناس، تبقى باينه نطقه فيه، الاكسنت بتاعته عامله ازاي، حاجات كده بتبينها يعني الفيديوز او كده. فانا طبعا برشح ان احنا نشوف حد شبه كده ونبدا ناخد معاه الكورس. طيب لو هو ما بيعملش الحاجه دي عشان برضو ما اظلمش المدرسين التانيين فعادي ما فيش اي مشكله. بس المهم بقى هي فكره الريفيوز دي اللي انا مش هقدر اتغافل عنها. الريفيوز دي مهمه لاي مدرس، يعني حتى لو في مدرسين دلوقتي بيسمعوني فانا مهم جدا ان انا انزل الريفيوز عني اول باول، واعرف الناس انا بعمل ايه وبشتغل ازاي وايه الدنيا معايا يعني. تاني حاجه يا جماعه، يا ريت ما تمشوش بقى ايه، ما تقعدوش تعقدوا الموضوع عليكم. هو انا هذاكر لغتين، طب انا هبدا في مش عارف ايه، ولا لازم الاكسبيرينس، طب انا هعمل ايه في مش عارف ايه، وتقعدوا بقى توتروا نفسكم وتقعدوا تفكروا كتير وما تفكروش في اي حاجه تخص الايام الجايه. انا جاست الفتره اللي فاتت اصلا كنت بجانب التدريس، وان انا الحمد لله انا بجد شبعت من التدريس، وحاجه زي ما تقولوا ايه اسمها ايه يا ربي مش قادره افتكرها بصراحه، بس اللي هو هضمته يعني. فخلاص اللي هو يعني بالنسبه لي خلاص يا نورا انا اديت بشكل تحفه جدا في التدريس، فحسيت ان انا محتاجه اتعلم حاجات جديده وهكذا. وان شاء الله نشوف برضو موضوع التدريس ده في الايام الجايه زي ما قلت لكم. مش عايزه ان انا ده انا اتاخرت جدا، مش عايزه ان انا اطول عن كده. بس لو في حد عنده سؤال يا ريت يبعت لي، وبليز يا جماعه بليز لو حد معاه رقمي يا ريت ما يرنش عليا
ولو حد برضو معاه رقمي يا ريت ما يدوش لحد تاني. معلش انا بقول ده في اللايف لان انا بدات انزعج بصراحه. في ناس بتكلمني برايفت وترن عليا وتقول لي تفاصيل الكورس ايه. فلو سمحت لو حد معاه رقمي يا ريت ما حدش يديه لحد. ثانيا ابعتوا لي الاسئله وانا لو رديت متاخر اعذروني، بس يا ريت ما تبعتوليش خالص علامه استفهام، تاكدوا لي انه لو سمحت رد عليا دلوقتي او ترنوا لي، فده بجد بيزعجني. وانا ان شاء الله هحاول ارد عليكم كلكم. لو في حد عنده اي سؤال يعني يا ريت يبقى يبعته لي وربنا يوفقكم. واتمنى ان شاء الله اكون افدتكم يعني. والايام الجايه هحاول اطلع لكم في مواضيع مختلفه حاسه ان احنا كلنا لازم ان احنا نعرفها. Vi teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Güle güle.